اطلعي يا شمس، اقول لك اطلعي يا شمس. شلون بيك انت تومي تخرتي؟ تطلع من الصبح؟ هلا بيك هلا بيك. متأخرات اليوم شكو ايش عندك اليوم؟ يما يما تأخرت، يما تأخرت على الدوام، يما يما يسخى امك ايش راح يسوي رجال؟ انت كم مرة حذرتك قلت لا تأخرين؟ تعال بالسبعة. ما ادري والله ما ادري شي، ما ادري بي نطلت النومة. جزعتني اليوم اقتلها هالمرة، جزعتني. سمعوا اليوم اريد بيض هواية، جانا خطار وريد نجمع بيض هواية، المحصول لازم يتجمع كله اليوم، اريد زيادة عن اللزوم. جزعتونا. يما منين اجيب بيض؟ ما اقدر ابيض من زمان ما بيضة. سمعوا لك انت ما تبيضين، اذبحك واذبحك بالقفص. شلون بي انا ما بيضة من زمان. شنو حاطك ضباط جواج؟ تحكي بعينه ولك؟ سمعا انت تبيضين 2، وانت تبيضين 4، وانت تبيضين 5. اريد بيض كان هواية، وانت سمع اذا ما تبيضين اذبحك. ايه يما كم يعني شلون ابيض؟ دبري حالك، اذا ما تبيضين انا عنك. جايكم بعد شوية امركم. يما يما شلون بيض؟ شلون ابيض؟ انا ما اقدر ابيض، ما اعرف. هاي بيضة يما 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 بيضة. بيضة ذهبية، شلون بيه؟ شلون برقعها؟ خلينا نقطفها منها من الزرف على البيت، نفتك منها. لك ملينا من العيشة، ندور بالزبايل ماكو، جزعنا ملينا نلقط بالزبايل، ندور تفاح وسمك، جزعنا. لك احمد ربك انت، ناس ما لاقي حاويات وانت تدور بالحاويات. حاويات؟ اياكو حاويات ظلت كذا كرفوها ما خلونا ولا زبالة. احمد ربك ولك، احمد ربك جزعتنا. زين حاصل هسه سمك بالزبايل. انا بالنسبة لي متعود على الزبايل، عيشتي ظلت على الزبايل، ما عندي غير الزبالة. شنو هاي؟ بيضة ذهب؟ أول مرة أشوف بيضة ذهب، لك ما تصدقون، يا أبوي بيضة ذهب هاي. صديق كذب. شنو؟ بيضة ذهب؟ وين لقيتها ولك؟ يما جيت لقيت الذهب اللي مالتي هاي، مالك شو؟ جيبها جيبها البيضة، مو لك هاي، ما السوالف التعبانة هاي. طلعها وينها؟ طلعها يلا السوالف التعبانة ليه؟ ما أدري ما أدري ودعتك ما أدري. طلع البيضة على والدك هسه. جيبها. ما أدري والله ما أدري بيضة هاي، مو سالفة تعبانة. جيبها يلا على السريع يلا على والدك. يا ابوي يا بيضة السالفة عاد انت بطران، ماكو بيضة ماكو. ماكو بيضة هاي بيضة ماكو. شنو هاي؟ ما ادري ماكو دعتك ماكو. ما شنو هاي؟ ما لقيت هاي صدق؟ ما ادري ما ادري هاي السالفة البيضة ما ادري وين لقيت. لك عليها هالسوالف، بطل هالسوالف لك بطوط. ترى على والدك. جيب البيضة هاي جيبها جيبها. لك هاي بيلتي، هذا لقيتها أول مرة. هاي مالتي بيضة، أنا لقيتها أول واحد، إيش مالك أنت؟ جيب البيضة أحسن لك، ترى هاي السوالف التعبانة، لا تخرب بيناتنا هالبيضة، إحنا كنا قضينا حتى بالزبايل، ندور حاويات وسمك وتفاح وكش وكلاشي. تعال تعال جيبها، خلها هذا ما أقدر أجيبها من عنده. بيضتي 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 بيضتي، يا سلام بيضتي هاي، يا سلام، حبيحة واشتري كش وكلاشي. وين نجيب البيضة؟ كمان لا. وين البيضة؟ وين راحت؟ طابوق هاي تحول. نعلى على يومك عتوي، خذيتها من عندي. طيح الله حظك. هيا البيضة جيبها. جيب البيضة يا سلام. تاكسي. الشورجة. هاي سلام، هاي بيضة مالتي يا سلام، هسه احضمها وابيعها واشتري كش وكلاجة ثلاجة وبيت وبعد ما ادور بالزباين. الله. بيضتي هاي بيضة الذهبي انا لقيتها، مو العتو اللي لقاها. شلون طرقاها؟ ياهو واحد بالباب، دق الباب، ياهو بالباب، ياهو. هذا انت؟ هاي جزعت من سوالفك التعبانة؟ لك هاي بيضة مالتي ما اطيحها، شو تسوي؟ لك بيضتي. يا هو فوق، يا هو. جيبها. بويا. راحت البيضة راحت يا ابويا، راحت علي. ارجع ابو التاكسي. كم مرة قلت لك لا تاخذ البيضة؟ جابوا لك هالبيضة مالتي. مع الاسف لك، مع الاسف، مع الاسف. تقربنا بيض انا وياك، كنا ندور بالزبايل بالحوات. تعال تعال، لا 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 لا، ما وين، لا لا، احنا كبير على السوالف، تدقدقني، ايش مالك؟ ما يصير لك جار ابد.